تمرين التعلق في الماء. التعلق في الماء يخليك كأنك قائد فضاء، شعور جميل انك تتعلق في الموية، لا انا قاعد تطلع وانا قاعد تنزل. اضبط هذا التمرين حتى تستمتع اكثر وتوفر هواء اكثر. انتم ركزوا معي، هذا التمرين هو التعلق في الماء. اولا فرغ سترة الطفو او البي سي دي بالكامل. ثانيا خذ شهيق عميق، ما صعد تذكر انك تضيف هواء بسيط لسترة الطفو. حاول مرة ثانية، خذ شهيق عميق عشان تطلع فوق، زفير عشان تنزل تحت. تحكم بشهيقك وزفيرك حتى تبقى معلق. تذكر لا تدفع بيدينك ولا بزعل. أوبس، ما حجب شيء. حافظ على مستواك باستخدام النفس. مسكتك للزعانف تساعدك ما تحركهم ولا تحرك يدينك. تقدر أيضا تستخدم مرجع بصري زي لمبة أو بلاطة في المسبح حتى تحافظ على مستواك. اشعر بنزولك أو صعودك وتحكم نفسك حتى تظل معلق. شهيق بسيط وزفير بسيط.